سبيل الله هو ثمرة الحياة في سبيل الله. من لم يعيش في سبيل الله لم يموت في سبيل الله. ومن أراد أن يعيش في سبيل الله فليمت نفسه أولا في سبيل الله. فمن عاش في سبيل الله مات في سبيل الله. Kemuliaan dan kehormatan mati fi sabilillah, mati di jalan Allah, itu adalah buah atau hasil daripada hidup fi sabilillah, hidup di jalan Allah. Maka jihad kita hari ini tidaklah selalu bermakna mati di jalan Allah, tetapi bagaimana kita hidup di jalan Allah, hidup fi sabilillah. Dan kalau kita sudah hidup di jalan Allah, hidup fi sabilillah, besar kemungkinan kita akan mati di jalan Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim wa jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله. أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله تعالى،
فإنها وصية الله تعالى للأولين والآخرين. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الإخلاص لوجهك الكريم والهداية إلى صراطك المستقيم. اللهم ألف على محبتك قلوبنا ووحد صفوفنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا. اللهم إنك تعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حاجاتنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وتوفنا يا الله وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وسهل تجاوزنا على الصراط. اللهم ارزقنا النظر لوجهك الكريم وأكرمنا بجوار سيد المرسلين نبينا محمد ابن عبد الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى